السلام عليكم المتتبعين ديالنا تاع قناه مجموعه الحبايب. المهم هذا الفيديو هذا الفيديو الثاني لينا على القناه. كنتمناو تدعمونا وتشتركوا معنا وتقدموا لنا التعاليق ديالكم. المهم بالنسبه للفيديو الاول قدمنا فيه جينواز. هذا الفيديو الثاني غادي نقدموا فيه تكميله. الفيديو الثاني غادي نقدموا فيه حلوه ديال الكريم بمكونات بسيطه وسهله. المهم كنبداو في المقادير. عندنا كريم قشده طريه. كناخذ انا كنستعمل هذه غتناخذها ب10 دراهم من عند دوك مالين الحوانت كيبيعوا داكشي ديال الحلوه. كتخصني ليها 4 المعالق ديال سنيده، 2 معالق كبار ديال الكاكاو، وبالنسبه للسنيده حتى هي معالق كبار، 4 المعالق كبار و2 معالق كبار ديال الكاكاو. المهم نبداو على بركه الله نطلعوا الكريمه ديالنا. بسم الله. كنخويو الكريمه كنزيدوا عليها دوك 4 المعالق ديال السنيده. ضروري سنيده نديروها من المرحله الاولى، ما نخليوهاش حتى الاخر باش ما تطيحش لينا الكريمه ديالنا. وحتى كاع المواد اللي غتخسر لينا الكريمه من الاحسن نسبقوها هي الاولى. نزيدوا 2 معالق ديال الكاكاو ونخدموا كلشي بالباطور ديالنا. بسم الله. في الاول غادي نديرو غير على 2 حتى تخدم الكريمه وسنيده والكاكاو شويه يتمزجوا مع بعضياتهم. عاد نزيد في هاد اللحظات غادي انايا ناخذ الجينواز ديالي نشربها ونوجدها بين ما تطلع الكريمه ديالي. ودابا من بعد الكريمه ديالنا راه طلعت، ها هي شوفوا معايا، شفتوها؟ بسم الله. ها هي الكريمه ديالنا طلعت ولات شاده في راسها. المهم غادي نصيفطها دابا للثلاجه تبرد بالماء. نصيفطها للثلاجه تبرد، نحطها في الثلاجه. ودابا بين ما تبرد الكريمه ديالنا غادي نصايبوا الجينواز نسقيوها نوجدوها بين ما توجد لينا لا كريم. صيفطنا الكريمه ديالنا تبردت في الثلاجه. غنصايبوا الجينواز نقادوها على الشكل اللي بغينا ونسقيوها نوجدوها بين ما تبرد لينا الكريمه. المهم ضروري نحيدو هاد الاطراف هذه ديال الكيك ديال لا جينواز ديالنا. السيرو ديالنا خديت 2 كيسان ديال الماء، 2 ليمونات، العصير ديال 2 ليمونات وكاس ديال سنيده، ودرتهم طبخوا مزيان حتى ولاو ليا على هذا الشكل هذا. المهم اللي عنده شي نسمه اخرى ما بغاش يدير الليمون بغا يدير الفاني لكم الاختيار. انا عزيز عليا المذاق ديال الليمون درت الليمون. نسقيو الجينواز ديالنا. نجيبوا الكريمه ديالنا من بعد ما بردات. حنا اصلا كنا حاطين الكريم فريش حاطينه في الثلاجه اصلا باش يكون شاد راسو بارد باش دغيا يطلع. بعد ما سقينا لا جينواز ديالنا ودرنا الكريمه ديالنا في البوش، غادي نبداو بسم الله نزينوا لا جينواز ديالنا. وعلى فكره بغيت نقول لكم بان لا جينواز اللي قدمنا في الفيديو الاول ماشي جينواز وحده، قدمنا معكم وحده وعاودنا صايبنا الثانيه. هذه هي الاولى وكاينه اخرى باش بغينا نديروا بها الطبقه الثانيه ان شاء الله. المهم ناخذوا البوش ديالنا ونزوقوا.
بحال هكا. ناخدو لاجينواز ديالنا الثانيه نحطوها فوقها على الطريقه هذه. لاجينواز هي ديالنا الثانيه حتى هي نحطوها بهذه الطريقه هذه. وديما لاجينواز الفوقانيه كنديروها على الوجه ديالها باش تجينا الكريمه ساهله في التبسيط ديالها وتجينا مستويه ان شاء الله. نوريكم عليها بحال هكا بحال هاد الطريقه هذه، ونزيروا المول ديالنا باش يتجمع مزيان تجينا الحلوه مجموعه. صافي نسقيوها حتى هي بنفس الطريقه اللي سقينا بها الاولى. نحاولوا نحيدوا ليها هاد المول غير بشويه شويه علينا بهاد الطريقه هذه. بسم الله. هي الحلوه ديالنا كي طلعت معانا غادي نوريكم كي طلعت. بسم الله. ها هي كي دايرين الطبقات ديالها كي طلعت معانا. دابا نحاولوا نزينوا الجناب ديالها. رجعنا معكم من بعد ما خرجنا الحلوه ديالنا من الثلاجه وذوقنا لها الاطراف ديالها. شوفوا معنا بحال هكا. ونبداو باذن الله في المونتاج ديالها. من بعد ما درنا الكريمه ديالنا في البوش، هاد الكريمه هادي نفس الطريقه اللي قدمت معكم بها الكريمه الاولى القويه اللي درنا فيها الكاكاو، غير هادي ما كديروش فيها الكاكاو. نفس المقادير. الكريم القشطه الطريه 4 المعالق ديال السكر سنيده وكتطلعوها. بسم الله على بركه الله. نبداو معانا. وهي الحلوه ديالنا من بعد ما ذوقناها كي طلعت معنا. دابا ان شاء الله غادي ناخذوا الكاناج ديالنا اللي صايبنا، نطلقوا على وجه الحلوه ديالنا على الحلوه ديالنا. شوف كي طلعت. دابا نزوقوها الفيرميسيل كحل من الجناب. بسم الله. وغادي نكملوا بهذه الطريقه هذه حتى نساليو الحلوه ديالنا كلها. ودابا من بعد ما سالينا الزواق ديال الحلوه ديالنا، ها هي كي طلعت معنا. ها هي دابا نكملوا. غادي نديروا شي زويقات لتحت هنايا بهذه الطريقه هذه. ودابا نعاودوا نزيدوا زويقات هنايا فوق.
العقيق هذا كيتباع في المحلات التجاريه ديال بيع المواد ديال الحلويات. نذوقوا به هاد الوريضات هادو اللي كاينين عقيقات كبار وعقيقات صغار. العقيقات الكبار غادي نديرهم في الوريضات الكبار. هاد العقيقات صغيورين غادي نديرهم في هاد الوريضه الصغيره. نكملوا بهذه الطريقه نذوقوا الحلوه ديالنا بهاد العقيقات. المهم فين ما بان لكم تحطوا وحيده باش تطلع الحلوه زوينه وديكوريه ان شاء الله. من بعد غادي نتلاقاو باش نكتبوا داكشي باش بغينا نذوقوا الحلوه في الاخر ونقدموا لكم المونتاج ديالها الاخراني. ودابا بعد ما سالينا الحلوه ديالنا كنتمنى لكم سنه سعيده وكل عام وانتم بالف خير والله يرفع علينا هذا الوباء ان شاء الله في اقرب الاوقات. هالحلوه ديالنا من بعد ما ساليناها هذه من قناه مجموعه الحبايب لجميع المتتبعين ديالنا الحباب الغاليين علينا. كنتمنى تعجبكم هاد الحلوه وتشاركوا معنا بالتعليقات ديالكم. شكرا بزاف لكل اللي شاف معايا هذا الفيديو، كنشكروا بزاف وسنه سعيده مره اخرى.